بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا جماعة. كيفكم؟ شو أخباركم؟ بس حبيت أفرجيكم. تتذكروا قلت لكم هاي اسمها كاتنب. هذا البس اسمه عنبر. هذا البس ساكن هو جوا، بس أنا ساعات بطلعن. حرام بقول خليني اطلع يشوفوا برا، بس ما بتركن يعني، بطلعن بنبه عليهم برجع بفوتن. بس عم بفرجيكم قد ايه البسس هدول بحبون لهي الكاتنب لهي العشبة. شايفين شو عم بيساوي؟ عنبر، عنبور. يا بحبوها لأن نبت كتير. هيا فرجيكو التاني شو عم بساوي. حطيت له على الأرض شوي. هي سيفو، هذا اسمه سيفو. شايف مبسوط لأنه شايفين حطيت لهم على الأرض هون هي. شايف كيف بنبسطوا بس ياكلوها هاي العشبة. وهاي كيلو زي العادي زهقان وقاعد بدي يعني أمشيه. فرجيكم عنبر شو عم بيساوي. عنبورو، عنبورو. شايف كيف عم بوقل فيها. خليني احطن جوا بالبيت وبرجع بفرجيكم شو سويت بالوردات. خلصنا من الزريعة، خلصنا منه واخيرا. بس خليني افرجيكم هلا شو عم بيساوي. سيفو. شايفين كيف هيك بتملمع عليهم. كتير بحبون لهاي العشبة.